مرحبا بكم في فيديو جديد في القناه ديالي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن احوال. اللي ما كيعرفنيش انا هاجر من قناه جوري لايف ستايل. لاول مره كيشوفني مرحبا بك في القناه ديالي. هذا هو اول فيديو في سلسله جديده ديالي اللي غتكون تعليميه ولا عندها علاقه بالدراسه. اليوم جيت نشارك معكم بعض النصائح اللي انا طبقتها باش جبت اون بون نوت في الفرنسي في ميكو 6 في 2012. كنت ليتيرير الحمد لله. قدرت اني نجيب اون بون نوت اللي هي 17 ادمي، وتقريبا ما عقلش جيت الاولى ولا الثانيه في ليسي كامل. صراحه كنت فرحانه بزاف. ديجا حيت كتعجبني لا لونغ فرونسيز، وديجا حيت خدمت فيها مزيان وعطيت المجهود ديالي وكلشي باش نجيب فيها اون بون نوت. اول حاجه بغيت ندوي معاكم عليها هي ما تخافوش. فرونسي لا لونغ فرونسيز في سيزيام اعتبروها حاجه سهله بزاف، ماده كاي ماده، بحال العربيه بحال التربيه الاسلاميه بحال الاجتماعيات بحال اي حاجه. يعني كيف ما تخدم لي ماتيير اخرين خدم حتى هاد الماتيير. اي بزاف ناس يقولك لا فيها 3 رومون، 3 رومون كبار. لا واخا كبار خاصكم تعرفوا بان عندكم واحد لافونتاج كبير بزاف اللي هو لي رومون ما تبدلوش وباقيين تقريبا واحد 9 وهما كيحطوا لي ميم رومون في نفس الامتحان في نفس الجهوي. يعني المشكله اللي غتقدروا تقولوا راه صعيب علينا ولا صعيبه كنبدلوا لكم لي رومون داروا لكم رومون جداد، ديك الساعه انا متفقه معكم. اي صعيب عليكم انكم في الحجر الصحي والظروف اللي كاينه في الدوله وهذه والضغط اللي عليكم انكم يعني حيت ما قريتوش وهذه في ليكول وهذه. يعني ما يمكنش لكم انكم غادي تكابتيو 3 رومون، بالعكس نتوما عندكم 3 رومون اللي هما مشهورين. وتقريبا الجيل ديالي انا كاملين ولا في هاد الاعوام قراو في هاد لي رومون وانا واحده منهم. يعني هذه واحد لافونتاج كبيره لكم الناس. اون فوا يعني اون فوا غتدخل جوجل غدير اكزومبلير ولا غدير لي زيكزامان ديال نيفو باك 2012 2011. هادي كاينه ديال فاس، جهه فاس مكناس، كاينه جهه مراكش، جهه رباط، جهه كازا. يعني كاينه بزاف، كاينه الشرق، كاين ديال الصحراء. عندكم لي زيكزامان بزاف، يعني عندكم شله ما تخدموا. يعني علاش غتخدموا في لي زيكزامان القدام؟ حيت غيعاونوكم تعرفوا لا فاصون كيفاش كيحطوا لي كيسيون، شنو غيتحطوا، شنو هو النوع ديال الامتحان ديال الاسئله اللي غيتحطوا في هذا الامتحان. انا عندي امتحان، انا قريت لي غومون، شنو هو النوع ديال الاسئله اللي غيتحطوا. هادشي علاش انا كنوصيكم. وكيف ما درت انايا خدمت على لي زيكزامان اللي كانوا قبل، خدمت عليهم مزيان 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 مزيان. عاونوني بزاف سواء في الطريقه كيفاش نعرف الطريقه كيفاش كيحطوا لي كيسيون، سواء في الكومبريهنسيون سواء في لا لونغ. عاونوني نعرف باغ اكزومبل في لا لونغ كيفاش ناخد، كيفاش نخدم عليهم وكيفاش نجبد فيغور دو ستيل، كيفاش نجبد توناليتي، كيفاش نجبد موداليزاتور. يعني عاونوني بزاف هذوك لي زيكزامان القدام انني نخدم عليهم وكيفاش نعرف كل حاجه وهذه. و ميم طون راه كاينين لي زيكزامان وكاين حتى الكوريكسيون ديالها. هذه واحد الافونتاج حتى هي مزيانه بزاف، حيت الا بغيتي تخدم مزيان غتاخد ليكزامان بلا كوريكسيون ديالو، تخدمو بنيتك وبلا ما تشوف لي لوسون بلا والو، وتخدم عليه وابخي تشوف كوريكسيون تعلم الخطا ديالك وابخي تعاود اكزامان من جهه اخرى ولا من عام اخر وتخدم عليه وهكا وهكا وهكا. وغادي يعاونك بزاف انك تطبق داكشي اللي قريتي ولا داكشي اللي حفظتي. يعني هذه راه زوينه، وهاد الطريقه اللي كيطبقوها حتى الطلبه ديال الكليات. وانا كنت طبقتها في ملي كنت في لافاك ديال القانون، طبقت هاد الطريقه. يعني كنخدموا ديما على لي زعما قدام، كتعرف الطريقه كيفاش الاستاذ كيحاط، طريقه الاسئله اللي كيتحطوا في ديك الماده. يعني هذا واحد الطريقه زوينه بزاف. انا غندوز لواحد الحاجه اللي تقريبا بزاف حتى الدراري كانوا كيقراو معايا، بزاف الدراري ما كيقراوش، كتجيهم صعيبه انهم يقراو 3 رومون طوال وهادي. غير باش نقول لكم كاين واحد الحاجه سميتها ريزومي. ديجا بقات لكم غير سيمانه ونص ولا قل. يعني ما يمكنش لكم انكم تقراو 3 غومون في هذه المده بالنسبه للناس اللي باقي ما قراوش. اما الناس اللي قراو شابو با، هذاك ما كندويش عليهم. يعني ادخلوا تشوفوا الريزومي تعرفوا ليستوار علاش كدوي. ديجا لا بواط ميرفي ديال احمد السفريوي
هذيك زوينه بزاف وسهله، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه ولا غتقول لا ولا صعيبه. هادي غير احمد السفراوي واحد لونغاج مستعمل في هذيك الغومون زوين بزاف، كيعاود على لونفونس ديالو، كيفاش عاشا. هادي يعني واحد ليستوار زوينه بزاف، ولا لونغ واعره وسهله بزاف، وسهله يعني انك تقراها وتفهمها بلا ديكسيونير. اونتيغون هي واحد بياس تياترال، ممكن تدخل جوجل، تدخل يوتيوب، دير انتيغون بياس دو تياتر وغتفرج فيها، يعني ممكن تكابتيها في نهارها. يعني هذه غتفهم ليستوار كامله غير ساعه ونص ولا في ساعتين غادي تفهم ليستوار كامله، وهي سهله اصلا، سهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وكندوزو لو ديرني جور دان كونداني اللي شويه صعيبه. انا كنت قسمتها على 3 بارتي. هاد لي 3 بارتي علاش؟ حيت ديجا هي شويه طويله، الا جيتي تكابتيها في كبارتي وحده غتجيك صعيبه بزاف وغادي تلف. دو بريفيرونس انك تشدها في 3 بارتي، كوم كوا من يحطوك بارتي من هذيك لي 3 بارتي، صافي كتبقى مركز على ديك بارتي وكتبقى تفكر هذيك بارتي اللي ركزتي عليها ولا عطيتيها واحد لو تيتر وداكشي وكتبقى مركز عليها. يعني هاد الطريقه انا استعملتها في لو ديرني جور دان كونداني، واخا ما حطوهاش لينا داك العام، حطوا لينا لا بوات ميرفي، كنا فرحانين بزاف حيت حطوا لينا لا بوات ميرفي. يمكن هادشي علاش جبت اون بون نوت، حيت عطيت على املي بزاف وكنت خدمت عليها بزاف. الامتحان بالنسبه للامتحان راه ما كيكونش صعيب، كيكون مقسوم على جوج حوايج. كيكون مقسوم على ليتود دو تيكست وعلى برودكسيون اكريت. étude de texte 10 points, production écrite 10 points. production étude de texte كيكون فيها contextualisation. شنو هي contextualisation؟ كتكون فيها les informations générales على l'œuvre اللي كاين، يعني كتذكر الاسم ديالك، كيقول لك شنو هو لو تيتر ديال هذيك لوفر، كيقول لك شنو سميت الكاتب، بعد ما كيقول لك لا دات دو نيسونس و ليو دو ليسونس دو نيسونس، وبعد ما كيقول لك لا دات دو ديسي، بعد ما كيقول لك ذكر لي جوج كتوبه اخرين ديال هذا الكاتب. يعني لي زانفورماسيون جينيرال على هذاك لوفر اللي كاينه. ثاني فاز كيكون لاناليز كيكون فيها كومبريهنسيون كيكون فيها ماكسيموم 4 كيسيون كيكون 0.25 على شاك كيسيون. ما غتجيبهمش من شي بلاصه اخرى، غتجيبهم من هذاك ليكستري ومن هذاك التكست اللي هما عاطينك. كتركز مزيان بشويه بشويه. ثاني حاجه كتكون في الاناليز اللي هي لونغ اللي هي جامعه فيغور دو ستيل، ديسكور ديريكت اي انديريكت. كتكون جامعه توناليتي، كتكون جامعه موداليزاتور. هادشي اللي كتكون جامعه هادو باش تكابطيهم مزيان باش تشدهم مزيان. كيف ما قلت لكم بالخدمه على لي زيكزامان القدام، ضروري تخدم عليهم باش تخدم مزيان وباش تقدر تستخرج ديسكور ديريكت انديريكت، باش تقدر تكابتي مزيان فيغور دو ستيل. حيت فيغور دو ستيل بحال المات، خاصك تخرج بزاف ديال لي زيكزارسيس باش تكابتيهم باش تشدهم مزيان. بالنسبه لثالث فاز كتكون رياكسيون اللي هي بوين دو فيو ديالك. كتعطي الراي ديالك، كيعطيك شي حاجه كيقول لك شنو الراي ديالك في هذا مثلا في هذا البيرسوناج. كيعطيك شي حاجه بسيطه مثلا الراي ديالك في العنف، الراي ديالك في لا بين دو مور. كتعطي الراي ديالك 2 لين ولا 3 لين ماكسيموم، يعني ماشي غادي تكتب لهم 7 سطور ولا تعمق لكم اكثر. في فيديو اخر غيكون غدا ان شاء الله غنحطو لكم، ان شاء الله غنحاول انني نحطو لكم باش تستافدوا منه. انا نعاونكم كيف ما شفتوا، مابقاش جياوي بزاف. اهم حاجه انكم ما تخافوش وما تخلعوش. امتحان جياوي اعتبروا بانه امتحان عادي جدا، كانه امتحان في القسم. رومون حاول انك تفهمهم ولا قريتيهم راه مزيان. بالنسبه للناس اللي باقي ما قراوش، ريزومي حاول انك تخدم مزيان على الامتحانات، حيت لي فيغور دو ستيل وبالنسبه لا لونغ الا ما خدمتيهمش في امتحان عول على راسك ما غاديش تشدهم. يعني الا ما خدمتيهمش في هذوك الامتحانات القدام ما غاتشدهمش، حيت بحال المات. خاصك لي زيكزامان و لي زيكزارسيس باش تكابتيهم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. دويت لكم على بعض النصائح اللي انا تبعتهم، اولا بعض النصائح اللي بغيتكم نتوما تتبعوهم باش تكسروا هذيك الخلعه اللي فيكم. ولا فرونسي صعيبه وهادي لا، فرونسي ما صعيباش، ما ديروش فيها شي حاجه حبه قبه ولا ديروا شي حاجه، لا فرونسي ما صعيباش. دخلوا في امان الله
خدموا بشويه بشويه عليكم، ما تضيعوش النقاط ديال كونتكستواليزاسيون اللي فيها شي حاجه بسيطه، سميت الكاتب، نهار تزاد، نهار مات، جوج دخل قلب على جوج كتوبه ديال كل كاتب، كتوبه يكونوا ساهلين في الحفاظه، وحفظهم وقيدهم. غتربح جوج نقاط كونتكستواليزاسيون، غدوز عاوتاني كومبريونسيون، غتنقص غتشد فيها واحد 6 نقاط ولا هادي، و بوين دو فيو كيكون على نقطه وحده ولا نقطه ونص. يعني النقاط بساط كيضيعوا في والو. المهم حبابي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه ولو غير بحاجه قليله. الى عجبكم ما تنساوش تخليو ليا ان تي لايك وابوني باش تشوفوا لي فيديو جداد اللي جايين. ان شاء الله غدا غنحاول نبوستي لكم على اكريت كيفاش نكتبها، يعني شي حاجه بسيطه حتى هي كيفاش تجيب واحد 5 بوين 6 بوين ماكسيموم كاع، يعني حيت هما عارفين بان راكم تجي فيكتور هوغو ولا شي حاجه اللي غادي تكتب لهم وغتجيب لهم 10 بوين. يعني شي حاجه بسيطه، حيت بزاف الدراري كيضيعوا النقاط وكيخرجوا كيخليوها خاويه وفي الاخر كيجيبوا 7 ولا 8 كيعول على الكومبريونسيون باش تطلع عليه النقطه. ما يمكنش تجيب 10 كامله سميتو قليل كيجيب 10 كامله. حاول انك تجيب 3 نقاط 4 نقاط وتجيب هذيك 9 و 12 13 14. فرونسي راه طلعك، حتى المعامل ديالها راه طالع. الا بغيتوني ندير لكم شي حاجه خدمه معكم فهاد الوقت اللي باقي، فهاد السيمان اللي مازال نهاني، ما عنديش مشكل اللي بغاني نخدم معاه شي حاجه ولا هادي نديرها لكم باغ فيديو. بغيتو شي حاجه نخدمها معكم ولا اي حاجه، الدنيا هانيه مرحبا، انا ما عندي حتى شي مشكل. وكيف ما قلت لكم غدا ان شاء الله غيكون فيديو ديال برودكسيون اكريت، ونتمنى حتى هو يعجبكم. الا عجبكم هذا الفيديو سي فو بلاي ما تنساوش خليو ليا ان بتي لايك وكومونتير، قولوا لي واش عجبكم ولا ما عجبكمش واشنو بغيتوني ندير لكم في لي بروشان فيديو. وما تنساوش ابوني الناس اللي مازال ما ابوناوش، و تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي في لي فيديو الجايين. ومرحبا بالناس جداد، الى الملتقى.